الركراكي قال لك تكرار انجاز كاس العالم 2022 معقد. شوف، حنا درنا انجاز كبير في 2022، ولو منتخب عربي افريقي دار الانجاز اللي دارو المنتخب المغربي في 2022. الحقيقة هي هذه، لولا الظلم التحكيمي الذي تعرض له المنتخب الوطني المغربي في النصف النهائي امام فرنسا، صراحة كنا غادي نكونوا في la finale. هذه الحقيقة، والحكم صرح بها. الحكم اللي دار بين فرنسا والمغرب صرح، قال لك ظلمت المنتخب المغربي. ولكن اليوم رانا في 2026، ان شاء الله، باذن الله، ان شاء الله نتمنى المنتخب المغربي يوصل la finale. هادشي اللي كاين، ولما لا نديوها كاع. هادشي اللي كاين.